مبرمج؟ انا في داخلي فنان، انا برمجت روحي اني باش نكون في الوسط الفني. انا à l'âge de 12 14 عرفت روحي اللي انا نحب نغني ونحب نمثل en même temps، وامنيتي اني نعمل عمل فني شامل، سواء فيلم سينمائي سواء مسرحيه، المفيد اني نمثل ونغني. انت بديت بالتمثيل؟ لا، مع بعض، لا لا، مع بعض. انا نحكي لك، يزي سوسة تعمل عندك في الحس. سندس. سندس تعمل في الحس يا سندس. ما حبش. ما شوش عليك انا. هو غير، اسمع، هو هز الواحد هذاك الميوج هذاك. عامل كيف انا ممثل خاطر. الحاصل، كما قلت لك، انا امنيتي نكون فنان شامل، فدخلت لجمعية انصار المسرح مع سي محمد دراجي ودلنت عبده وزين موجو وانا عمري 14 سنه. اول مرة طلعت على المسرح البلدي عمري 14 سنه، au même temps مع فرقه حمام البيض الموسيقية معروفة، ودخلت نقرا في الكونسرفاتوار عند سي خالد ستيري واستاذي وناس كرايم يجيني للدار يعلم فيا، وسي صالح المهدي، فنميت موهبتي بشوية شوية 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 شوية، وبعد انقطعت شوية وعاودت رجعت، فهمتي؟ والحمد لله. الطرفة اللي قلت لك عليها مع سي عبد الحميد بالعلجية، أنا كي بديت نغني وصغير مشيت باش نعدي الاحتراف، ودخلت باش نعدي الاحتراف، نلقى السي عبد الحميد بالعجيه ونلقى اساتذة اخرين نسيت شكون، فما نجمتش، ما نكذبش عليك، تبهذلت ودخلت بعدي، ما عادش نعرف نغني وما عادش نعرف نقول حتى شيء، فهمت؟ ما عادش نعرف. قام يصيح عليا سي عبد الحميد بالعلجيه اللي سبق اني غنيت قدامه في العروسات، وانا كي نغني في العروسات يعرفوا الجمهور الكل، يعرف اللي يعرفني نغني quoi، اني نعمل show ونتحرك ياسر ونعمل jeu de scène على ال scène.